Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. तेरे रब की मोहब्बत समंदर है वो, जिसकी गहराइयों की कोई हद नहीं। तैरना छोड़ दे, डूबना सीख जा, दिल को हुब्बे नबी का गिरफ्तार कर। بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة. कोई भी हो उसे खिलाता भी है, सुबह तुझको भी तो वो जगाता भी है, नूर सूरज